ذي قفة رمضان. اروح تشوفوا يا خوتي في عين بسام واش راهم عطاونا. هذه هي قفة تاع رمضان. شوف سميد 10 كيلو شربوا هذو الكلاب ما ياكلوهاش. هذا حمص هذا، وعطاونا البطاطا ومطيش، وعطاونا القهوة هذه مش عارف الرطل ولا مش عارف ما مين جابوها بصح هذيك؟ هذه راه عندها عامين وهي في ال stock. stock هذه راه قديم عندها هذا. عامين وهي في ال stock عند وليد شرفاوي. شوف هذه لحظة يمدوها للوكيرف هذوك الصفار هذو هكذا. السكر او ناقص. والله بصح كوتينا هذه هذه يقول لك الزيت، هذه اسمع. الزيت، اسمح لي، هذه الزيت تقدر ديرها للطوموبيل تبدل الزيت. هذه ما هي الزيت هذه ها. اسمع بصح هذه ال ravitaillement راه تبان تاع 20,000 هذه. يا واش ودي تاع ما مليون يحكيش. هذه؟ يا محمد وراها دايرين لحنا مليونه. والله هذا الله مليون هذا. المستعان. درت لها الحساب عباك شحال لقيت؟ إيه. لقيت 244,500. والشكوى تاعك؟ الشكوى تاعي حنايا نطلبوا من السلطات تشوف لنا هذا قفة رمضان في عين بسام. هما فيها مليون يعطونا 200 وميت وحنا مانا خدامه. يسرقوا غير في الزوالي. ها اسمع، شوفوا صح، هذا، هذا صح، شوف. معاه قال اسمع شوف يرحم والديك، قلت هذه ravitaillement، هذه هي قفة رمضان يا جماعة. شحال عندك دراري؟ شحال عندك؟ عندي خمس دراري ومانيش خدام، راني كواقف في الطريق parking لا كاغط لا والو. هاي واش تطلب منهم بصح؟ واش تطلب من السلطات؟ واش باش نطلب منهم يحاسبوا رئيس البلدية. ايه وراهم الدراهم الشعب وراهم. وين شكون اللي فرقها هذه؟ هذه فرقان ال maire مجالو اللي تشرفاو. ايه القهوة هذه عندها انا jamais شفتها والله غير jamais شفتها هذه. شك في ال ravitaillement هذه. مسروقه ومخدوعه. وراها محمد تعطيني الشوربة هذه، شوربة هذه، هذه شوربة هذه ناكلوها هنايا. والله غير هذه لحظة الله كانوا المستعان كيرف. والله. كانوا كيرف الزيت تاع ال vidange تاع الطوموبيلات. كيف يديروا؟ لا السكر هاد 3 كيلو. صح هذه واش دير بها هذه في رمضان؟ تبدا بيهم وراها العين وراها لهذيك باش دير وراها ما كان والو. ما كان والو. والله والو خويا والو. ربي معك. ربي معك ان شاء الله. في عين بسام. عين ولسان، عين ولسان. مانا محقورين في عين بسام، هذه العين ولسان. إيه. رئيس البلدية ما ما كان كاش. والو. لكن ما ديك- عندناش بلديه في عين بسام. إيه. ما عندنا لا بلديه لا امن لا والو. لا رئيس البلدية ربي يجيب له الشفاء. نطلبوا ان ماشي شاء هو، الله ماشي هو. راهم معاه. نطلبوا ان شاء الله الرئيس بوتفليقه ان شاء الله يشفى. وماذا بك الرئيس شوف ال ravitaillement تاعنا في عين بسام ولاية البويره. راك تشوف ما عندنا لا maire لا والو، عندنا غير حمير هكذا ورانا نتلاوه. وعندي خمس دراري واللي يحب يديني راه اللي يجي يديني نهار الرصه تاعهم ولا ما جاوش لي. وشوف ديك الخطرة شوف الصبر. ايه ها شوف شوف. راك الله تشوف. يسترنا. شوف شوف. والله غير الله المستعان. شوف. هذه ليه ضربت روحك يا عمر؟ لا ابويا يعطوا لي لا خدمة لا autorisation والو، ولادي كاع كلاهم الشهر وداروا لي محاولة الانتحار. الله المستعان والله. واش راح نقول لكم؟ هذه هي ال ravitaillement هاي. معليش الله- خير ربي يا عمر. إن شاء الله ربي يجيب. كاين على بالنا باللي ربي كاين، بصح وراه المسؤول. وكاش. دولة القانون ما عندنا والو. العدل. ما عندنا والو. احنا عندنا ربي، عندنا ربي وعندنا سبحانه. راني خدام في ال parking كاع دايرين 15 jours تما تحت يقارو normal وعندي ماشي normal interdit، عندي interdit. انا شغل حاولي ذراع وخلاو لي ذراع ويجيو البوليسيه هذوك يطردوا هنا ويروحوا. كي نقول لهم انا ما تخلونيش نسترزق ويقولوا لي ما كاينش. موسى وعاشور راك كيوقف بلا يديه. وكيوقفوا بلا يدين. يا خويا السلام ان عليكم. شاء الله ربي يجيب الخير ان شاء الله. آمين يا رب. السلام عليكم. ديالي كاين ربي. ان شاء الله ان شاء الله.